خير البنات، كي صبحتوا مزيانين هانيين صحه لاباس. نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم جينا نتقهوى نفطروا في واحد القهيوه، وقلت علاش ما نشاركش معكم هاد البلاصه. الا بغيتوا تجيو ليها ولا شي حاجه راه زوينه بزاف. ميرامونتي هي هذه الدخله ديالها، مزيونه بزاف، فيها الطبيعه وفيها زوينه. المهم تعجبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. هذه هي الدخله ديال الباب، ها هي فيها الطبيعه مزيونه بزاف، واحد الهدوء غزال فيها. اللي بغى يريح اعصابه ويريح بالو يجي لهنايا. هانتوما بنات، كتجي كامله طبيعه. هذه الدخله ديالها، هذه كامله دخله ديالها، وراها كتطلع على البحر. زوينه بزاف، ترفيهيه، يعني شي حاجه كامله غير طبيعه، غابه وفي نفس الوقت كتطلع على البحر. هانتوما بنات، هي هذه الدخله. خليكم معايا، ها البحر. زوينه زوينه، اللي بغى يريح دماغه ويريح راسو يجي لهنايا، والله زوينه بزاف. وعاد كيديروا فيها حتى الاعياد، الميلاد، حفلات. يعني كاينه واحد عيد ميلاد دابا. هذه هي الدخله ديال الباب. الريسبسيون ديالها يمكن كان هنا عيد ميلاد. هانتوما بنات، الدخله ديالها مزيونه بزاف البنات. المهم اللي بغى يجي يرفه على نفسه ويرتاح شويه ويريح النفسيه، راه غزاله، تعجبكم بزاف، زويونه. هادي الفيلا ديالي ما بقاش كنسكن فيها، متعارض فيها. ها بحر، طبيعه. انا جا سمعت الباب بطبيعه الحال جالسه مع احسن بنات صحاباتي وخوتي، الحمد لله. طنجه، نص طنجه كيبان من هنايا، ما شاء الله. الاثمنه ديالها البنات، المهم تتشوفوا الاثمنه ديالها. الاثمنه عندهم مناسبه، زعما ماشي غاليه ولا شي حاجه. او الطبيعه غذاء الروح، الله يا ربي. والله الا بنات تمنيتكم تكونوا معايا في هذا المنظر، والله غزال كيحمق ما شاء الله. انا في طنجه العاليه. الله تيجي فريق المذاق. انا دوك تشوفي قهوه زارو.
هانتوما البنات، هذا فطور مغربي بالخليع كويزداتاي. ها هو اشهيتكم غير سمحوا لي. هذا فطور امريكاني امريكان، حتى هذا فطور بلدي بالخليع. هذا فطور هولندي، توست وجبينه ولا دانت، ولكن الفطور المغربي لا يعلى عليه. بطبيعه الحال. بسم الله. حاجه نديرو البدايه والنهايه. بنات دابا من بعد ما خرجنا من ميرامونتي، هذا هو الظهر ديالها، الخرجه ديالها هي هذه، هذا هو الظهر ديالها. المهم غير واش تستمتعوا معنا بالجو صافي. زوينه بزاف، الله على المنظر كيحمق. هانتوما وصل على البغزال ما شاء الله، ها البحر. ها البحر. هانتوما الناس كيتبحروا حق، واخا الجو ماشي مشمش دابا تقلب الجو، ولكن الدنيا عامره تبارك الله. شوف ما شاء الله كلشي كيعوم. هنا تشوف البحر كيفاش عامر، كاين شويه ديال الشرقي. المهم بنات غادي نزيد معكم الفيديو حيت الجو ما شويه تقلب الجو ولا الشرقي. يلا نهاركم مبروك، وكنتمنىكم تستمتعوا بهذا النهار وبصحتكم وراحتكم، وانا بصحتي وراحتي. تهلاو في راسكم، الى فيديو جديد ان شاء الله باذن الله.